ايش فيك؟ عبالك قاعد بيتكم انت. شنو دقوس وبطاط وجبن؟ ها؟ ايوه. ما شاء الله ما شاء الله. تأليف. شنو هذه يا عمي، شو اسمها؟ توهق. شوف شوف شوف. بس صفط لي يا معلم. تأليفك هذا ها؟ راح ابيعها ببلا بلا. هذا تسميها فودكا mix. 6 دنانير راح ابيعها، عمو ايش رايك؟ كريب، جبنه كرافت، بطاط وحق طقه stop الفيلم لك عزة. كل واحد يسوي لحظة، واحد عاد. يلا كمل كمل، اي حلقة وصلنا؟ السادسة. حكي قديش خير يروح بقال يبون ودي كريب جيمر 10 جي. بعد؟ وعيش ومجبور. وبعد؟ غير اللي سويته؟ حاط المقلة مساكين العمال لا. شباب قاعد يسوون برا. قاعد يلفون يبغاهم جميع حط لهم كريب. ها اشوفها من هنا تطلع الافكار. طق stop لحظة. والله ايش كثر كليت، لا اله الا الله، اليوم خربتها بالاكل. خليت اسوي بعد؟ كل شيء قاعد.